صباح الخير لكل متابعين صفحة ناس مايلاند ليرن تركي لتعلم لغة تركية. معي أنا سارة العظمي ومع سلسلة العودة للمدارس، وعندنا سؤال جديد من أحد الأمهات عم تقلنا إنه ابنها اليوم مرضان، عنده سعلة جافة وما حتبعته للمدرسة. بدها تبعت رسالة للأنسة تخبرها بالموضوع مشان يكون عندها علم. بدنا نساعدها هلا بالرسالة اللي حتبعتها للأنسة. خلينا نشوف سوا. بتكتبي لها Günaydın، صباح الخير. Bugün Fuat okula gelmeyecek. Çünkü kuru öksürük var. Yarın iyileştiyse gelir. İyi günler. خلينا نشوفها سوا. Günaydın صباح الخير. Bugün اليوم. Fuat اسم الطالب أو اسم ابنه. Okula gelmeyecek. Okul مدرسة. Okula إلى المدرسة. gelmeyecek. gelmek هو فعل المجيء. geliyor يأتي. gelecek سيأتي. gelmeyecek لن يأتي بالمستقبل، ما رح يجي اليوم. bugün فؤاد okula gelmeyecek. اليوم فؤاد إلى المدرسة لن يأتي. çünkü لأنه أو من أجل أو السبب kuru öksürük var. kuru جاف. öksürük هي السعال. فعل السعال هو öksürmek. öksürüyor يسعل. öksürük سعلة سعال. kuru öksürük سعلة جافة أو سعال جاف. var يوجد. يوجد لأنه يوجد سعال جاف. تمام. çünkü kuru öksürük var. yarın غدا iyileştiyse gelir. iyileşmek هو فعل التعافي أو الشفاء. iyileşmek. iyileşti تعافى. تعافى. iyileştiyse إذا تعافى. هي السي هي إذا شرط. إذا شفي أو تعافى gelir بيجي. جاي من فعل gelmek اللي هو فعل المجيء. gelir بيجي. تمام. yarın iyileştiyse gelir. بكرة إذا تعافى يأتي. İyi günler. نهارك سعيد. هرجع عيدة. Günaydın. Bugün Fuat okula gelmeyecek. Çünkü kuru öksürük var. yarın iyileştiyse gelir. İyi günler. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هاي المعلومات، وبتمنى اي ام عندها اي سؤال تبعت لنا اياه بالتعليقات على قناة اليوتيوب لنساعدها فيها. شكرا للمتابعة، يعطيكم العافية.